برنامج منح دراسية بتمويل 6 بليون يورو خلال السبع سنوات الماضية. ما هو هذا البرنامج وما هي ميزاته وكيف يمكن التقديم عليه؟ مرحبا بكم أصدقائي في قناة موندو، واليوم سوف نتحدث سويا عن برامج المنح الدراسي الشهير إيراسموس موندوس. ما هو برنامج إيراسموس موندوس؟ بداية إن كنت تتساءل ما هو أصل الكلمة إيراسموس، هذه الكلمة هي اختصار ل European Community Action Scheme for the Mobility of University Students. أما إيراسموس موندوس فهو عبارة عن مجموعة برامج دراسية مقدمة من الاتحاد الأوروبي تهدف لتشجيع التبادل الثقافي والعلمي بين الجامعات الأوروبية وجامعات أخرى من حول العالم، وحتى بين الجامعات الأوروبية نفسها. تهدف هذه البرامج إلى جذب المواهب والمتميزين إلى أوروبا بهدف إنشاء سمعة حسنة عن نظام التعليم الأوروبي عالميا. يتم تنظيم هذه البرامج من قبل عدة جامعات في أكثر من مدينة أوروبية وحتى مدن خارج أوروبا، حيث يمكن اختيار دراسة كل فصل دراسي في مدينة مختلفة، وبالتالي خلال سنتين دراسيتين على سبيل المثال يمكنك التنقل بين 4 مدن أوروبية، أو في الحقيقة إن كنت مهتم يمكنك اختيار مدن خارج أوروبا داخل في المنحة أيضا. الدعم المالي مقدم من الاتحاد الأوروبي من خلال هذه البرامج على شكل منح دراسية للطلاب وللهيئات التدريسية والباحثين للدراسة في مؤسسات التعليم العالي الأوروبية، مع العلم أن معظم المنح تركز على مراحل الدراسات العليا من ماستر ودكتوراه وما بعد الدكتوراه، ولكن بعض البرامج متاحة للبكالوريوس. ما هي الدول التي يمكنها المشاركة في هذه المنح؟ تقسم الدول المشاركة إلى مجموعتين، وهي المجموعة الأولى تحت مسمى Program Countries، وبالمجمل تشمل دول الاتحاد الأوروبي فقط. أما المجموعة الثانية تحت اسم Partner Countries. ضمن هذه المجموعة تشمل الدول حيث تكون مقسمة ضمن أكثر من فئة ضمن هذه المجموعة. ضمن المنطقة رقم 3 نجد الجزائر، الأردن، فلسطين، مصر، لبنان، ليبيا، المغرب وسوريا وتونس. أما بالنسبة للعراق واليمن فتشمل ضمن التصنيف رقم 8 ودول الخليج بالمجمل ضمن المنطقة رقم 12. أنواع المنح الدراسية المقدمة تصنف ضمن 3 فئات، وهي الفئة الأولى باسم Erasmus Mobility Grants. صحيح أن التمويل ضمن هذه الفئة بمعظم الحالات ليس لكامل البرنامج الدراسي، ولكن يمكن للمتقدم أن يحصل على فرصة لاكتساب خبرة خلال سنة أو أقل من إحدى الجامعات الأوروبية الشهيرة والداخلية بالمنحة. هذا الخيار يكون مثالي للأشخاص الذين بدأوا مرحلة الماستر في دولهم ويرغبون بالحصول على تمويل لاكتساب بعض الخبرة من الجامعات الأوروبية خلال فصل دراسي أو الالتحاق ببعض الدورات التدريبية في الخارج. أما الفئة الثانية باسم إيراسموس موندوس Joint Master Degrees. هذا البرنامج يتميز بالتمويل الكامل للدراسة، والتي يجب أن تتم في جامعتين أوروبيتين على الأقل خلال سنتين دراسيتين لينتهي بك المطاف بالحصول على شهادة مشتركة، وبالتالي تحصل على الفرصة المميزة للعيش في أكثر من مدينة أوروبية وحتى تعلم أكثر من لغة إن كنت مهتم. أما بالنسبة للبرامج الدراسية المتاحة ضمن هذه الفئة فهي كثيرة ويمكن الاطلاع عليها عبر الموقع الخاص للمنحة، طبعا الذي سوف نذكره برابط أسفل هذا الفيديو. وهذه المنح هي المنح التي سوف نركز عليها بما أن تمويلها كامل. أما الفئة الثالثة بعنوان Erasmus Masters Loans، هذه الفئة في الحقيقة مقدمة فقط للطلاب الأوروبيين، ولذلك لن نخوض في تفاصيلها. التمويل الخاص بالمنح التي نستهدفها وهي منح الإيراسموس موندوس Joint Masters Degree. أولا، كامل الرسوم الدراسية للبرنامج الدراسي المختار، ويصل التمويل لحوالي 20,000 يورو لسنتين دراسيتين. ثانيا، راتب شهري بقيمة 1000 يورو طيلة فترة الدراسة، وعمليا إن قمنا ببعض الحسابات على مدار السنتين الدراسيتين يحصل الطالب على مبلغ 24,000 يورو للمعيشة. ثالثا، أكثر من 3000 يورو سنويا كتكاليف للسفر. وأخيرا، التأمين الصحي مشمول بالمنحة. أما طريقة التقديم على هذه المنح، المئات من البرامج الدراسية في الجامعات الأوروبية مشمولة بالمنحة، وبالتالي أول خطوة لك هي اختيار البرنامج الدراسي المناسب لك. هنا يجب عليك أن تعلم أنه يحق للشخص التقديم على 3 برامج كحد أقصى، ولكن التقديم يتم عبر موقع واحد خاص بمنح إيراسموس تجد عبره البرامج المتاحة، وتقوم بالتقديم على 3 برامج أو أقل الواحد تلو الآخر. من أفضل ميزات عملية التقديم أنه بتقديمك المباشر على البرنامج الدراسي سوف يتم اعتبار طلبك كتقديم على المنحة حتى تاريخ 21 من الشهر الأول أو يناير من كل سنة. اعتمادا على المعلومات الموجودة في طلبك يتم تقييم أهليتك ومن ثم إجراء المقابلة
أونلاين عبر سكايب، عادة تكون في الشهر الثالث من كل سنة. المقابلة تكون مع المشرف على البرنامج الدراسي، ويجب الانتباه إلى أنه حسب المعلومات التي حصلنا عليها قد تتراوح مدة المقابلة بين 60 إلى 90 دقيقة، وبالتالي تعتبر مقابلة طويلة. عادة في نهاية الشهر الرابع يمكنك توقع إرسال النتيجة لك. من شروط التقديم على هذه الفئة هي: أولا أن يكون المتقدم مستعدا للدراسة بدوام كامل فول تايم، لأن المنحة لا تغطي برامج ذات الدوام الجزئي أو البارت تايم. ثانيا أن يكون المتقدم حاصل على شهادة البكالوريوس. ثالثا ألا يكون المتقدم حاصل في نفس الوقت على أحد المنح الأوروبية، وخاصة المنح المشمولة ضمن منظمة إراسموس. رابعا ألا يكون المتقدم حاصل من قبل على هذه المنحة، أي منحة إراسموس موندوس جوينت ماستر ديجريز. ولاحقا تأتي شهادة اللغة الإنجليزية. النقطة المهمة هنا أنه ليس كل البرامج الدراسية تطلب شهادة لغة بشكل إجباري. طبعا يذكر أنه من المفضل تقديمها، ولكن العديد من البرامج لا تشترط الشهادة، وهذه فرصة مميزة جدا للكثير من متابعينا الذين يملكون مستوى اللغة الإنجليزية الكافي ولكن يجدون صعوبة في الحصول على الشهادة. والآن ما هي ميزات هذا البرنامج؟ الميزة الأهم أن الشهادة التي سوف ينالها الحاصل على المنحة بعد الانتهاء لا يمكن لأي طالب أن يحصل عليها. لماذا؟ لأنها عادة تكون شهادة مدمجة من مجموعة فصول دراسية ضمن أكثر من جامعة مشاركة في برنامج المنح، والشهادة التي تحصل عليها معترفة عالميا أيضا. ثانيا إن 75% من المقاعد ممنوحة لفئة الدول الشريكة أو البارتنر كونتريز، وضمن هذه الدول طبعا تشمل الدول العربية. ثالثا المتقدم يمكنه التقديم على أكثر من خيار، حيث يمكن التقديم على 3 برامج وليس برنامج واحد فقط. رابعا سنويا يتم إضافة برامج جديدة لقائمة البرامج الدراسية المتاحة ضمن هذه المنحة. خامسا لا تشترط المنحة تأمين قبول جامعي قبل التقديم عليها، وبالتالي الجميع يملك الفرصة للتقديم بعد تحقيق الشروط الخاصة، والتقديم يتم على البرنامج الدراسي والمنحة في آن واحد. أيضا التمويل الخاص بالمنحة كبير جدا، ويعتبر تمويل أكثر من كافي للمعيشة والسكن حتى إنهاء المرحلة الدراسية. أخيرا التقديم على هذه المنحة يتم أونلاين، والمقابلات بشكل كامل تتم أونلاين أيضا. أما بالنسبة للمستندات الرئيسية المطلوبة للتقديم على هذه المنحة هي السيرة الذاتية، يفضل أن تكون على النمط الأوروبي، ويمكن لجميع إنشائها عبر موقع اليورو باس الشهير. ثانيا رسالة التحفيز، ويجب التركيز على هذا المستند بشكل كبير لأنه عنصر مهم جدا في هذه المنحة. ثالثا رسالتين توصية، هذه هي المستندات الرئيسية للمنحة، ولاحقا تأتي المستندات الخاصة بالبرامج الدراسية الخاص بك. أخيرا نصائح من بعض الأشخاص الحاصلين على المنحة مسبقا. أولا قبل اختيار البرنامج الدراسي المناسب لك عليك أن تكون واضحا لماذا اخترت هذا البرنامج بالتحديد، وما هي أهمية حصولك على هذا البرنامج لخططك الأكاديمية والشخصية. ثانيا ابحث عن معلومات عن الأستاذ المشرف على البرنامج الدراسي الذي وجدته، وقم بقراءة الأبحاث الذي قام بنشرها من قبل بالكامل. ثالثا ابحث عن أشخاص قاموا بإجراء هذا البرنامج من قبل سواء في بلدك أو أي بلد آخر، وقم بالتواصل معهم للاستفسار عن اختبار القبول ومعلومات البرنامج بالتفصيل، وقم بالاستفادة من خبرتهم في هذا البرنامج، وهذه أهم خطوة يمكن أن تقوم بها. أخيرا أهم خطوة في اختيار البرنامج المناسب ليست انجذابك لسحر وجمال مدينة ما في الخارج، وإنما اجعل خيارك معتمدا على رغبتك وتمسكك بهذا البرنامج الدراسي بعيدا عن الموقع الجغرافي. ولا تنسى أن عيش حياة أخرى والتعرف على الكثير من الأشخاص من حول العالم هو بحد ذاته أجمل تجربة سوف تعيشها في حياتك. انتظرونا أصدقائي في فيديوهات لاحقة مهمة عن منحة إراسموس. وطبعا إن أعجبكم أي جزء من هذا الفيديو لا تنسوا الإعجاب به ومشاركته مع أصدقائكم، وأيضا يمكنكم إبداء آرائكم حول الفيديو بالتعليق